السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا بعد فترة انقطاع، ما أعرف اللي فتحت قناة جديدة وكان عندي تقريبا 200 متابع، واستمرينا بسلسلة فلوجات. كانت بالبداية كذا vlog سويت، بس انقطعت بسبب انه سافرت من تركيا لامريكا، وهسه بالجديد قررت انه ارجع اسوي فلوجات عن حياتي بامريكا، عن ايش حسوي للمستقبل التدريبي، يعني حسوي اشياء جديدة شلون احنا ما نقول، وحشرح عن الوضع اللي بامريكا، ايش دا يصير بيه، ما دا يصير بيه، وشلون انك تطور من نفسك بامريكا، بس حتواجه صعوبة اللي هي صعوبة اللغة، صعوبة الاستقرار ماديا، وراح تواجه بها صعوبة. وراح احكي لكم عن الوضع اللي يصير هنا، وحاحكي لكم عن الحياة، ابدا اطلع باماكن واراويكم الاجواء. يعني راح اسوي شلون احنا ما نقول سلسلة كاملة متنوعة تخص التدريب، تخص طلعات، تغيير الجو، احكي عن الحياة بامريكا. فاللي يحب يتابعني، هذا اول فيديو الي راجع من جديد، وان شاء الله نبلش من الصفر ونشوف ايش حيصير، شنو التقدم، وين حنكون. واللي يريد يسألني بأي شيء أو يطلب مني أي شيء بخصوص إنه أوديكم كذا أماكن، كذا يعني ستورات يبيعون مواد، فأنا حكون وياكم كل شيء يخص أمريكا. إن شاء الله أتمنى يعجبكم هذا الشيء. وطبعا أهم شيء الجيم، يعني عندي جماعتي هواي يحبون الجيم، وعندي أغلبية المتابعين اللي كانوا بالبداية وياي هم اصلا تابعوني على مود الجيم. ف راح ابدا بسلسلة همينه بالجيم، سلسلة التدريب، سلسلة الاجواء اللي انا اعيشها، وسلسلة ال supplement والمكملات الغذائية يعني قاطبة عموما. وان شاء الله اعذروني، هذا اول فيديو الي وشوية مرتبك تعرفون قصدي. فاني اشكر اللي حيتابعني، وحنكون خطوة بخطوة سويه ان شاء الله. واني اشكركم شكرا جزيلا مقدما للي يشترك وياي، واشوف وجهكم على خير ان شاء الله الفيديو الجاي. شكرا جزيلا، في امان الله. Letters of Tarantino, curbing my ego, even though you are 50 glass of vino, cigars and casinos. With the exception of crazy ethos, sex on blackjack, moving my chips, multiplication and make me get rich. I'm with the shit that's running work today. Over 20 years in my bed, shopping Cartier, rose gold, I got the respect. One way, hop in the jet, flight attendant, popping my way. I said I need it done, all for respect. We had a conversation, really show me property here. I call it and I told you. I know I'm on it. Wake up. I know I'm in the trap in the belly of the beast and it's on there. If I can't lay up in the streets, I feel lonely. If I can't break up with the streets, I feel lonely. Justify the love of my life around my life at times, all the time, all the time. Ain't no circumstance over your head, there's nothing wrong. Why would you blame like you been hate? If you ain't paying, then getting lost. You don't know what's going on. If you ain't living this shit, then I can't describe. Take a chance, to survive. This don't happen just to take a life. And in the end, it was all for bread. And you the heat just to make it rise. Not sure how to raise a dollar, but they know how to raise the price. Yeah.